هاك هذن الطابوقات، شوف ذاك التيل، اذا لحته اعطيك 5000، واذا ما لحته تعطينا 5000. ها هي تمام. يلا من رخصك ما رايح مهدي. يلا الله وياك، الله وياك. ها نبلش؟ يلا نبلش. هاي اول وحده. ها هاي شلون لحته؟ هاك هاي 5000. اقول لك بقى عندي بس 2000، تلعب بال 2000؟ عاد العبوا بال 2000، اعطيني اياهن. باوع بس باوع. هاي شنو انت؟ هاي شلون تلوحه؟ لا تروح، راح اروح اجيب فلوس واجي. يلا منتظرك هنا، ما راح اروح. زين تلعب انا وياك من 25 بس تبعد المسافة. يلا ها هي مشينا، خلينا نبعد المسافة. وهاي جبت فلوس الا خسره اليوم، يلا روح لهلي. يلا وهاي بعدنا المسافة، محضر 25؟ يلا محضرها، بلش. يلا شوف. يلا ما لحقت، اعطيني 25. ها نعل على والدي هذا. ما عندي والله. شنو ما عندك ولك؟ اعطيني 25. تعال ولكم قفاصه، حاط هذا ورا التيل ويدق بيه. هاي شنو هاي؟